حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان انصاري. اتعلمنا مع بعض كل فيديو بنقول سؤال واجابته في الحلقه اللي وراها. وسؤال الحلقه اللي فاتت كان بيقول: من هو النبي الذي ابيضت عيناه من الحزن على فقده لابنه؟ وكان يعقوب عليه السلام. وسؤال حلقه النهارده: ماذا فعل يونس عليه السلام عندما ابتلعه الحوت؟ ماذا فعل يونس عليه السلام عندما ابتلعه الحوت؟ وان شاء الله هنعرف الإجابة بتاعت سؤالنا الحلقة القادمة ونبدأ فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض نشتغل الفيديو بتاعنا، تمام؟ وطبعا بنبدأ ب4 سلاسل: 1 2 3 4. باخد الخيط على سوري، في 2 سلسلة في النص. باخد الخيط على 2 وبعمل عمود بلفتين بالشكل ده. وبعدين 1 2 باخد الخيط على 2 عمود بلفتين، 2 سلسلة عمود بلفتين، 2 سلسلة عمود بلفتين. انا كده بدخل بقى على ال5 دول، فبطلع 1 2 3 4. باخد الخيط على 2 وباجي هنا بعمل عمود بلفتين. ونخلي بالنا كويس قوي ان الجزء اللي فيه سلاسل لو حابه تعمليه اوسع من كده بتزودي سلسله عادي، مفيش مشكله. وبعد كده باجي على الغرزه اللي وراها وبدخل فيها وبعمل عمود بلفتين، عمود تاني في لفتين بنفس المكان. وبعدين باخد الخيط على 2 العمود اللي وراها بعمل 2 عمود بلفتين برضو 2. العمود الثالث برضو 2 عمود بلفتين. وبعدين العمود الاخراني بعمل عمود بلفتين واحد بس، يبقى 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى 1 يمين و1 شمال، وفي النص ال3 دول بعملهم 6. طيب بنيجي هنا على الناحية التانية برضو، هنا طلعت 4 سلاسل، هنا برضو بعمل 1 2 3 4 بس بعملها غرزة زيادة بقت 5. باخد الخيط على 2 وباجي اشتغل على ال5 دول، فباخدهم في غرزة واحدة. تمام؟ ازاي؟ باخد الخيط بس بشتغل عمود بس مش بكمله للاخر، بحمله على الابرة كده الحلقات. التاني برضو بشتغله وبحمل على الابرة الحلقة بتاعته، ماخدهاش الا في الاخر، بحمل على الابرة. والخامس الرابع باخده معايا بحمله على الابرة، والخامس نفس الحكاية. تمام؟ باخدهم مع بعض كده بغرزة واحدة وبطلع 1 1 2 3 4 5. باجي على الغرزة اللي وراها باخد الخيط على 2 وبشتغل عمود بلفتين، وزي ما عملنا الغرزة اللي فاتت بنعمل الغرزة دي برضو. هنا بشتغل على العمود التاني 2 عمود بلفتين. تمام؟ على التالت كمان 2 عمود بلفتين، وعلى الرابع 2 عمود بلفتين 2. وعلى الاخراني بعمل عمود 1 بلفتين بالشكل ده. بطلع 1 2 3 4 وباخد الخيط على 2. ولو حابين تعملوه 5 تمام، حسب الغرزة بتاعتك شدة معاكي او لا. ساعات بتشد معانا، بصوا اهو. لو الخيط مريح معاكي ومفيش مشكلة تكملي عادي. لو حاسة ان هو بيشد شوية معاكي زودي السلاسل، ماشي؟ حسب الشغل معاكي مريح ولا لا. 2 سلسلة وبعمل عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة بعمل عمود بلفتين، و2 سلسلة عمود بلفتين، 2 سلسلة عمود بلفتين، 2
2 سلسلة، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين. يبقى انا كده عملت الايه الغرزة بتاعتي في الركن اللي هو الزيادة اللي بيطلع على ايه، على ال على يعني طالعة على البوزة كده، او ركن عامل ركن لوحده. هنا مفيش خالص، الجزء ده خلاص بيختفي معانا، وهنا بنعمله بالشكل ده. تمام. باجي انا على السلاسل هنا وبعمل 2 سلسلة، باخد الخيط وباجي في النص هنا وبعمل عمود بلفتين. تمام. وبعدين برضو بعمل 2 سلسلة وباخد الخيط على 2 وبعمل هنا عمود بلفتين، وبعدين 2 سلسلة باخد الخيط وبعمل هنا عمود بلفتين. تمام اهو بالشكل ده، وبعمل 2 سلسلة وبكمل هنا عمود بلفتين في النص، بعمله في السلاسل عشان ما يتحركش معايا وتبقى الايه الغرزة ثابتة. 2 سلسلة وعمود بلفتين. طبعا انا بدخل كده على الايه، على الجزء البارز اللي هو اللي انا عملته الناحية التانية. تمام اهو بدخل على الجزء دوت اهو. طبعا انا بقول لكم الخيط بتاعي فيه اكليريك، فالاكليريك بيعمل زي مطه، فبتروح بايه بالمكوى. يعني لما اجي انا اعملها بالمكوى شويه بيتفرد معايا. انا ما عملتش السطر الاخراني ما عملتوش بالمكوى، فهعمله مكوى بخار كده خفيفه بتكوي معاكي، بتظبط معاكي الشغل معاكي. ولو قلتلك لو الجزء دوت محتاج يزود في السلاسل ممكن تزودي، ان كان هنا في سلسلتين ممكن تعمليهم 3 براحتك، ولو كان هنا في مثلا 5 تعمليهم 6 براحتك. المهم ان الشغل معاكي يبقى مريح، ما يبقاش شادد. انا حاسه ان هو مش شادد بس مريح شويه. ممكن بالغرزه الاخرانيه شد تكه صغيره، ممكن بالغرزه دي اللي احنا بننقص فيها ممكن يظبط معانا. فانا مش عايزه استعجل الا لما اشوف الشكل النهائي للغرزه ما هكمل بيها السطر. تمام. هكمل انا طبعا بره الكادر وهرجع لكم تاني. بنيجي اخر السطر هنا وبنعمل منزلقه في السطر، طبعا 42 او 43 حاجه زي كده، يعني 1 2 3 4 عشان ايه العمود بلفتين. باجي كده وبقفل العمود دوت، وبعدين بطلع 1 2 3 وباخد الخيط وبشتغل على العمود ده. تمام. وبعمل بالشكل ده عمود. تمام. وبعدين بعمل سلسلة وباخد الخيط وبدخل هنا وبعمل عمود تاني. تمام. واخدين بالنا اهي. بعمل 2 سلسلة. تمام. وبسيب الفراغ ده وبدخل في العمود اللي وراه بعمل عمود بلفة. طبعا انا العمود بلفة مش بقفله، فبعمل بالشكل ده وباخد الخيط وبدخل في العمود التاني وبطلع بالشكل ده وبقفلهم مع بعض. باجي هنا بطلع 1 2 3 4 باخد الخيط وبدخل في نفس المكان باخدها بالشكل ده وبطلع تاني وبعمل عمود بلف. يبقى انا كده عملت سطرين في سطر. ماشي. هي السطر الغرزة شوية اهي صغيرة بس ايه باينة معاك بالشكل ده. بطلع 2 سلسلة باخد الخيط وبعمل عشان المفروض في واحدة هنا، يعني المفروض في 2 فهنا في واحدة، فهعمل ايه هروح واخدة في السطر ده واحدة كده وسوري عمود بلفة 1، فباخد بالسطر ده كده واحدة عشان اجمع السطرين دول العمودين دول. تمام بالشكل ده. وبعدين بعمل 1 2 3 4 باخد الخيط وبدخل في نفس المكان هنا بس باخد في الحلقات ال3 وبعمل عمود بلفة. بطلع انا على الجزء ده من العواميد وبعمل 1 2 3 باخد الخيط على 2 برضو هنا بعمل سطرين. فاول عمود
بعمل اهي، بس اشوف الغرزة بتاعتي. في اول عمود بعمل عمود بلفتين، تمام، بكملوش، باخد الخيط واعمل عمود تاني بلفتين، تمام، بقفله بالشكل ده، تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 وبعدين 4، باخد الخيط وباجي هنا على اللي وراه بنفس القصة، بقفل كده بدخل هنا، تمام. دي انا بعتبرها غرزة، تمام. بس انا بفضل حاجة تانية، تمام، هقول لكم عليها دلوقتي. انا دلوقتي عشان بعمل الايه نهاية الغرزة، فانت عايزة تعمليه كده اعمليه براحتك، فانا مش هعمله كده، تمام. هنعمل ازاي؟ هنيجي دلوقتي اقول لكم هنعمل ازاي. انا مش عاجباني الغرزة، تمام، بس همشي في النص الاولاني منها، همشي والنص التاني مش همشي، تمام. طبعا ده الباترون ماشي وزي ما فهمتوا، بس انا هعمل غرزة تانية انا حباها اكتر، تمام. بعمل كده 2 عمود وبعدين باخد الغرزة بالشكل ده بقفلها، تمام. بطلع 1 2 3، باخد الخيط وبعمل غرزة بالشكل ده، بطلع 1 2، باخد الخيط وبعمل هنا، بس انا هاخدها هنا احسن، دي غرزة ودي غرزة التانية، تمام. بقفلهم بكده وبطلع 1 2 3 وباخد كده واعمل غرزة بيكو، تمام. انا بصوا انا حابة دي اكتر، ادي كده باخد الخيط وادخل هنا واحنا الناحية التانية بقفلهم مع بعض وبطلع 1 2 3 غرزة بيكو. يا ريت تقولي في التعليقات انه احسن، دي ولا التانية. هكمل معاكم 1 2، باخد الخيط سوري عمود بلفة بالشكل ده، بعدين باخد الناحية التانية بعمله كده غرزة واحدة 1 2 3. بدخل انا بعد كده على السلاسل اللي هنا 1 2 3، باخد الخيط على 2 وبدخل في اول عمود، بعمل عمود بلفة وبكملوش، ادخل على العمود تاني عمود بلفتين سوري وما كملوش، بقفلهم مع بعض، تمام. وبطلع 1 2 3 وباخد كده في ال3 حلقات دول بعملهم منزلقة غرزة بيكو وسلسلة، باخد الخيط على 2 بعمل بالشكل ده، باخد تاني اعمل واحد تاني وبقفلهم مع بعض، بعدين 3 بدخل في الغرزة في الحلقات وبعملهم مع بعض بالشكل ده، وادي غرزة بيكو، تمام. بطلع سلسلة باخد الخيط على 2 وبدخل الغرزة اللي وراها عمود بلفتين تاني عمود بلفتين بقفلهم مع بعض، وبعدين 1 2 3 باخد الخيط بدخل في الحلقات وبعمل غرزة بيكو. اللي عايز يقرب يا جماعة يقرب الزوم، بتحطي ايدك على شاشة الفيديو بالعرض، اللي تحولي الفيديو مش بالطول بالعرض، يعني الموبايل بيبقى بالعرض وبعدين تفتحي كده بالزوم هتقرب لك الغرزة لو انت بعيدة عنك الشاشة يعني كده. بدخل في العمود اللي وراه وبعمل نفس الغرزة، تمام. هقفلهم مع بعض وبعمل 1 2 3 بدخل اعمل غرزة بيكو بالشكل ده وسلسلة، بدخل اعمل على كل الغرز الغرزة دي، تمام. بقفلهم وبعمل غرزة بيكو بالشكل ده، بعدين سلسلة باخد الغرز بعدين 2 بقفل
بقفلهم، وبعدين بدخل بالشكل ده، بعمل منزلقة، بعمل غرزة، بدخل على الغرزة اللي قبل الأخيرة، بعمل عمود بلفتين وعمود تاني بلفتين، بقفلهم 1 2 3، بدخل الخيط بالشكل ده، بقفل وسلسلة، باخد الخيط على 2 وعمود، العمود التاني مع بعضه، بقفلهم، بعدين 1 2 3، باخد الخيط بالشكل ده وبقفل على الغرزة بتاعتي. ادي شكل الايه الغرزة اللي في النص، ودي شكل انا الواحدة لما قفلتها. عملتها بطريقة، هعملها لكم الناحية التانية بطريقة تانية برضو. تمام. هتشوفوا مع بعض الشكل دوت عامل ازاي. وبعدين نيجي بقى على الجزء دوت اللي فيها غرزة اللي احنا بنلم فيها العواميد دي. فبعمل 1 2 3 4 سلاسل، وباجي على الغرزة دي اللي هي هنا، وباجي جوه في الغرزة اللي هي المنزلقة وبعمل غرزة حشو، وبعدين 1 2 3 بدخل جوه غرزة الحشو وبعمل غرزة بيكو، وبعدين بدخل جواها تاني اعمل غرزة حشو. تمام. 1 2 3 4، باخد الخيط على 2 وبدخل هنا. تمام. بعمل العمود بلفتين، وبعدين بدخل اعمل عمود تاني بلفتين وبقفلهم مع بعض، وبطلع 1 2 3، وبدخل تاني في الحلقات بقى اللي كانت على الإبرة بالشكل، مش بدخل في الغرزة 1 سلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل تاني على الوحدة بتاعتي 2، بدخل اخد اول عمود على الإبرة كده. الحلقات دي هي اللي بدخل بيها لما اخلص الايه العمودين هم الحلقات دي، بطلع اقفلهم كده، وبعدين 1 2 3 بدخل فيهم تاني، بعمل منزلقة، مش بدخل في الغرزة اللي هي منزلقة، لا، غرزة السلسلة، بدخل تاني على العمود اللي وراه اهي بالشكل ده. فكل عمود بعمل الغرزة دي. تمام. منزلقة، وبعدين 1 2 3 بدخل في غرزة الحلقات اللي تحت وبعمل غرزة بيكو والسلسلة وهكذا. تمام. اكمل انا عشان ما اطولش كده عليكم، زي ما عملت هنا هعمل هنا. تمام كده. خلصنا الغرزة بتاعتنا اهي، الفينش بتاعنا. بعدين جينا هنا عمل 1 2 3، خدنا الخيط ودخلت انا هنا. هعمله على كام مرة عشان يبقى شكله احسن؟ هعمله على 3 مرات زي ما بنعمل كده، 1 كده 2. تمام. عشان يتلم شوية كده من تحت، مبقاش مبعتر يعني. باخد الغرزة التانية وبمشي كده 1 كده 2، وبعدين قفلتهم مع بعض. شكله احسن صح؟ احسن من كده على 3 احسن. 1 2 3 باخد الخيط وبدخل في غرزة الحلقات وبعمل غرزة حشو. تمام. بعمل هنا كان في فراغ سلسلتين، فبعمل دي منزلقة كده، 1 تاني 2، باخد الخيط. طبعا انا عملت هنا، اللي عايز يعمل يا جماعة زي ما انا عملت كده يعمل. انا هعمل لكم حاجة تانية برضو، بصوا اللي يعجبكم اعملوها. انا عملت لكم، هعمل لكم 2 وانتوا اللي يعجبكم اختاروه. بعمل الخيط وبدخل اسيب بقى 2 دول مع بعض خلاص ماشي، اخد بقى التانيين. تمام. عملت 1 كده، باخد الخيط عمود بلفة طبعا، التاني بالشكل ده هعملها على 3، دي 1 2 واخدتهم مع بعض بالشكل ده. تمام. بعدين منزلقة قفلتها 1 2 3، وبعدين خدت الغرزة دخلت في ال3 دول وطلعت بمنزلقة، عملت غرزة البيكو. انا متهيألي هيبقى شكلها احلى. تمام. قفلتها كده بس، وبعدين 1 2 خدت الخيط والعمود اللي وراه عملته على 3 بالشكل ده،
وخدت الخيط على الحلقة ودخلت على العمود التاني وخدت اول مرة تاني مرة وبعدين التالتة مع بعضهم بالشكل ده. 1 2 3 4 عشان الغرزة الاولانية غرزة منزلقة. عملت كده ودخلت بالشكل ده. تمام. قفلتها كده وبعدين 1 2 خدت الخيط ودخلت على اللي وراها. انا طولت شوية في الغرز وعملت غرزة المنزلقة وغرزتين في النص عشان يبقى في براح شوية صغيرين بين الغرز، لان هي تجميعة غرز فكده كده هتضم معاكي. تمام. اللي يعجبك انت اعملي بقى 1 2 3 4 بالمنزلقة، خلي بالكم. وقفلتها كده وبعدين 1 2. تمام. خدت الخيط. طبعا انا كده دخلت اهي في الغرزة بتاعتي، قفلتهم بالشكل ده بس عشان اوريكم قبل ما ادخل على الناحية دي واخلصها. كده انا وصلت للجزء ده وشفتوا الجزء التاني اهو. انا عملته زي ما انتم شايفين كده، جمعت الغرز بالشكل ده. لو حاسه ان الغرز بينها وبين بعض ضيق شويه، تمام، ممكن توسعي وتزودي عدد الغرز شويه. تمام. خدت الخيط برضو وجيت عملت هنا غرزه وجيت عملت الناحيه التانية غرزه عمود وقفلتهم مع بعض بمنزلقة. بعدين 1 2 3 وجيت عملت في الحلقة هنا، وممكن كمان تعمليه في المنزلقة لو عايزة، بس انا ما بضايقش نفسي وبعمل في الحلقات افضل، بيديني وسع يعني. وبعدين قفلتها بمنزلقة وبعدين 1 2 خدت الخيط وعملت اللي ورا 1 2 واللي وراه كمان 1 2 قفلتهم مع بعض. تمام. وباجي هنا بشتغل على الغرزة بتاعتي. تمام. قفلتها كده 1 2 اهي. هي الغرض منها ان احنا بنقفل الدور بنلمهم مع بعض، يعني الغرض منها تجميع الغرز. 1 2 3 4 وعلى الغرز دي باجي اخد المنزلقة بالشكل ده. تمام. قفلتها 1 2 اهي. الغرزة التانية بالشكل ده 1 2 3 4 قفلت منزلقة 1 2 وخدت الخيط ودخلت اول واحدة وبعدين تاني واحدة 1 2 قفلته بالشكل ده 1 2 3 4 دخلت في الغرز الحلقات التلاتة قفلتهم كده بمنزلقة. باجي هنا 1 2 باخد كده، لقيت هنا في واحدة بس فاضلة، عادي جدا تاخديها كده في اللي قبليها وبعدين تاخدي كمان اللي بعديها اللي هي الغرزة اللي فاضلة 3 4. لو عملته يعني طلعت معاكم زيادة او ناقصة بالشكل ده عادي جدا. هو المفروض يطلعوا اتنينات، يعني تبقى مش فردي كده جوز. ممكن في كان غلط عندي او حاجة وطلعت غرزة ناقصة او غرزة زايدة. تمام. ادي بالشكل ده. وطبعا بدخل زي هنا وزي ما دخلت هنا ب3 وعملت الزيادات، بدخل بنفس الطريقة الناحية دي، بعملها الناحية دي برضو زي ما طلعت كده ودخلت الناحية التانية هي مفيش فرق. بس الفرق اللي انا عملتها هنا عمود على مرتين وهنا عملت عمود بلفة على 3 مرات. هي دي الفرق الوحيد اللي عمل شوية فراغ بين الغرز وبعضيها زي ما انتوا شايفين كده. وضح لي شوية الغرز، هنا كانت صغيرة ومقفولة شوية، هنا كانت واضحة شوية واكبر منها وواضحة شوية. تمام.
هكمل انا بقيه السطر بالشكل ده. واللي عنده اي اقتراح برضو للشكل يعمله بشكل تاني، أو طبعا دي حاجه شخصيه وحريه ليكم انتوا. ولو حابين تعملوا غرزه البيكو مثلا على كله من غير ما تدخلوا بالشكل ده، فانا ممكن اقول لكم تدخلوا مثلا على الغرز. تمام، يعني زي مثلا تدخلي مثلا ايه، انا هعمل مثلا واحده كده 3 سلاسل، وانا ادخل في الغرزه الاولانيه مثلا كده حشو. تمام، وبعدين يطلع 1 2 3 وتدخلي فيها وتعملي حشو. تمام، الكلام ده في السطر اللي فات مش السطر ده. تمام، ممكن كمان تروح عامله 1 2 وتعملي غرزه حشو هنا، 1 2 وتعملي هنا غرزه حشو، وتعملي 1 2 3. تمام، ده اقتراح مني. وتعملي منزلقة، وبعدين تعملي منزلقة هنا وتدخلي الناحية التانية غرزة حشو، وبعدين 1 2 3، وبعدين تعملي غرزة حشو بالشكل ده، وفي نفس المكان منزلقة. ممكن كمان تعملي حشو 2 حشو، وهنا تالتة تعمليها بالشكل ده 1 2 3. وادي الغرزة بتاعتي. تمام، هعمل لها منزلقة هنا، وادي كده عملت لها بروز فوق، وعملت هنا غرزة حشو، وبعدين غرزة حشو تانية، وجيت هنا في التالتة هنا في العمود عملت ايه 1 2 3، ودخلت هنا وعملت غرزة حشو وهنا منزلقة. هوصل هنا ازاي؟ يا اما تعملي زي ما قلت لك الجزء ده، يا اما تيجي هنا هتدخلي في الغرز هتعملي مثلا منزلقة. طبعا دي فكرة تانية انا قلتها للمفرش، ودي فكرة من دماغي مش تبع الباترون. الباترون انا عملته لكم وراها كده الباترون، وكده غرزة تانية اسهل. تاخدي كده المنزلقة، بس لازم في السلاسل علشان تثبت معاكي الخيط يتثبت معاكي جوه الايه، جوه الخيط مع بعضيه. وبعدين تدخلي هنا بغرزة حشو، تعملي 1 2 3 وتقفليها كده بغرزة بيكو في الايه، في الحلقات من تحت. وبعدين تطلعي، وبعدين في نفس المكان تعملي منزلقة. الغرزة اللي وراها تعملي حشو عادية، وبعدين الغرزة اللي وراها تعملي حشو 1 2 3، تعملي غرزة بيكو ونقفلها بالشكل ده منزلقة. حشو في اللي وراها واللي بعديها كمان 1 2 3 بالشكل ده، وفي نفس المكان اعمل منزلقة حشو في اللي وراها، وبعدين اللي وراها كمان نعمل 1 2 3 اهي، وفي نفس المكان منزلقة. بعدين حشو، هعمل حشو تاني علشان يبقى في الاخر زي الاول 1 2 3، وتعملي هنا منزلقة. وبعدين تاخدي الغرزة وتعملي سلاسل منزلقة في السلاسل كده. تمام، اهي الفينش ده مهم قوي في الشغل بتاعنا، لانه بيوضح لك جمال الغرزة بتاعتنا. تمام، برضو هنا مسموح لك تعملي غرزة حشو برضو غرزة بيكو. عملنا سلسلة وغرزة حشو بعدين 3، وبعدين دخلنا هنا في الحشو في الحلقتين بالشكل ده، وعملنا في منزلقة في نفس المكان. وتعملي برضو نفس القصة اللي عملناها هنا هتعمليها. بصوا ايه اللي يريحكم بقى تعملوه، إيه اللي حابينه تعملوه. تقولوا لي ايه انتوا حبيتوا ايه، حبيتوا الناحية دي ولا الناحية دي. ده الباترون وده شغلي انا، بصراحة انا حبيت شغل انا سهل
صح، ده اسهل وشكله احلى، لان الباترون مش شكله مش حلو، انا مش عاجبني صراحه شغل الباترون. تمام. ونفس القصه انا عملته هنا عادي يعني، بس بفروق بسيطه جدا، والفكره واضحه ان هي بتبقى فينش شكله ظريف وجميل وما فيهوش اي لخبطه. انا بقى كده انا عاجبني قوي شغلي، فهفك كله وهعمل لكم شغلي وهوريكم الشكل النهائي للفيديو. اشوفكم بخير باذن الله، والفينش بتاع الفيديو هنزله على فيديو صغير خالص عشان اوريكم الشكل النهائي للفيديو والمفرش على بعضه. فيديو صغير قوي وطولنا شويه لكن النتيجه رائعه، حبيته جدا. يا رب يكون اللي بيشوفني يقول لي حبيته ولا لا، او يكتب لي بقى انا حبه يعني، عشان عايزه اعرف رايكم بجد يعني. المفرش رائع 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 جدا يعني، عارفين هاكله من كتر ان هو رائع بجد، جميل جدا، رسمه حلوه قوي، شكل مفرش حلو، مفهوش ما عملنيش صداع، لا في الورده شويه تركيز بس. حلو قوي قوي قوي. الشغل فيه ممتع، وشغله متعب شويه شويه يعني مش كتير، بس انا كل مره بشوف النتيجه حلوه برتاح يعني، مش تعب اقول الله يعني الله التعب جاب نتيجه هايله جدا. من المفارش اللي حبيتها قوي في القناه عملته وحبيته يعني، انا بعمله ونفس الوقت بعمل واصور، بعمل واصور، مش بعمله واخلص وبعد كده اصور، لا بعمله وبعدين بسجله وانزله على طول يعني، بحمله على القناه، فبعرف معاكم في النهايه الشكل عامل ازاي، مش انا بعمله مع نفسي وبعرف، لا انا لسه بكتشفه معاكم اول باول يعني، لان ما عنديش الايه الوقت ده انا اشوفه على كامل وبعد كده اقول لكم يعني، او انزله على القناه، لا بعمله في نفس الوقت اللي انا بنزله معاكم، هو في نفس اليوم اللي بيبقى اليوم ده والنهارده، او مثلا بكره، بيبقى فرق بسيط جدا لما انزل الفيديو، ولما بخلصه يا دوبك بيبقى يا دوبك يعني حباب ما تشوفي الفيديو اكون انا لسه ما خلصتوش يعني. فبعتذر طبعا للناس اللي سالتني على كميه الخيط ووزنه ويعني تفاصيله وكام سنتي وكده القطر بتاعه، فانا اجلته شويه، قلت لها لما اخلص، علشان انا فعلا ما كنتش خلصته لسه دلوقتي مخلصاه النهارده الاربع، النهارده الخميس. فالخميس ده اللي هو مش اللي فات اللي اول فيديو نزل، لا الخميس ده الفيديو هيبقى رقم تقريبا 10 يعني 12 الجزء ال 12. فيا جماعه يعني هعمل ايه والله، هو ال الفيديو متعب في شغله، مش عشان هو انا تعبت، لا عشان عبال ما الف السطر كله باخد وقت فيا جماعه ما ينفعش، فانا مش عايزه ابعدكم عن الفيديو، فبنزل لكم اجزاء صغيره يعني، بقى بنزل سطرين 3 في اليوم في كل فيديو، يعني والله فعلا مجهود، فيا ريت ابقى احس ان مجهودي ده فعلا ليه صدى عندكم، وان انتوا حبيتوا المفرش زي ما انا حبيته. اشوفكم باذن الله في خير في الجزء الاخراني، وال 13 تقريبا هيبقى اول ال 12، مش عارفه لسه، مش عارفه لغايه دلوقتي. فالمهم ان هو هيبقى الجزء الاخير الجاي، الجزء الاخير هيبقى صغير، مش هيبقى فيديو كبير، هيبقى فيديو صغير خالص، بحيث ان احنا نشوف الشكل النهائي للفيديو، وهعمله على طريقتي انا مش على طريقه الباترون. وانتوا شفتوا الباترون هو شكل الغرزه حلو، ممكن نعمل الغرزه دي وفي الاخر اعمل لكم فيها غرزه البيكو الهادي. تمام يعني اعملها بطريقتي، فهخترع ويلا بينا نشوف الاختراع بعد ما نخلص. تمام، اشوفكم بخير، الى اللقاء.